فدعا النبي إلى الاغتنام، ودعا النبي إلى استغلال الفرص قبل ذهابها عنك وقبل غيابك عنها. اغتنم 5 قبل 5، صحتك قبل مرضك. يا أيها الصائم الكريم اغتنم صحتك، فإن غيرك ربما كان في رمضان الذي مضى يتمتع بما تتمتع به من الصحة والعافية، وهو الآن تحت المغذيات، وهو الآن يعاني الأمراض، وهو الآن قد حلت به الأمراض والأسقام. اغتنم أيها الصائم صحتك، واغتنم أيها الصائم عافيتك قبل أن يأتيك الندم، وقبل أن ربما ترى غيرك صائما وترى غيرك قائما وتتمنى أن لو صمت وقمت، لكن قد يحبسك المرض عن ذلك. اغتنم صحتك قبل مرضك. ومن كان في رمضان الأول معافى في بدنه، صحيحا في بدنه، وجاء رمضان هذا وهو مريض، فليعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمله صحيحا مقيما. فمن كان في رمضان الأول مسابقا إلى الطاعات، صائما قائما، تاليا للقرآن، حريصا على الصدقات، عاملا بما أمر، فجاء هذا رمضان وهو مريض، لا يقدر أن يصوم ولا يقدر أن يقوم، كتب له كأنه قام رمضان كما قامه السنة الأولى. فأنت أيها المعافى، أيها الصحيح، إن كنت صحيحا في رمضان هذا، لا تدري إذا جاء رمضان الآت هل تكون صحيحا معافى أم تعتريك الأمراض والأسقام. احرصوا على طاعة الله، استغلوا صحتكم، فإنك إذا مرضت سيكتب الله لك من الأعمال الصالحة ما كنت تعملها وأنت صحيح. استغلوا أيها الأصحاء، استغلوا أيها الأصحاء ما بقي معكم من هذا الشهر في طاعة الله. اغتنموا فرصة الأيام المتبقية، اغتنموا فرصة الأيام المتبقية والليالي المتبقية من هذا الشهر. ها أنتم في ليلتكم هذه ستستقبلون الليلة 17 من شهر رمضان. ماذا بقي للعشر الأواخر منه إلا أيام وليالي قليلة؟ استغلوا حياتكم،